من اليوم ما كنتش راح نزيدو تخسروا دراهمكم في les jus تاع برا. جبت لكم اكثر عصيرين ما يخطيوش المائدة الرمضانية تاعي، كي نحطهم يخلصوا في دقيقتهم tellement بنان وهايلين. لازم تجربوهم في هذا رمضان. ديروا روحي في الفيديو وروحوا نبداوهم مع بعض. نبداو بالاول اللي يجي on dirait دانا، ولادكم راحين يهبلوا عليه. جبت لهنا حوالي رطل زروديه، قشرتها قطعتها دوائر كيما راه موضح في الفيديو. نحطها في كسرونه، نضيف عليها كمية تاع الماء ونحطها طيب. بعد ما طيب لي زروديه تاعي نخليها تبرد شوية، ومن بعد نفرغها بها بالماء تاعها في ال blender، ونضيف عليها زوج كيسان تاع عصير البرتقال، وندير تانيك نص كاس عصير ليمون وزوج علب تاع ياغورت، même زوج بذوق l'abricot، وندير تانيك حوالي نص كاس سكر، والا حبيتو اقل ولا حبيتو اكثر كيما حبيتو، ونرحيهم كامل في ال blender ديالي، ومن بعد نفرغهم في قرعه ونخليهم يبردوا. هاد ال jus لازم يبرد مليح. وشوفوا لي القوام تاعو بعد ما رحيتو كيفاش جا هايل هايل، هذا بزاف بنين. ونروحوا دوكا للعصير الثاني، وين حطيت في ال blender كاس عصير ليمون، ورقة النعناع، كاس سكر، وندير ريتله تاع الماء وعلبة تاع ياغورت ممزوج بذوق الليمون، ونرحيهم كامل كيف كيف. هذا المخيطو يمسح على القلب، grave بنين. هذا ثاني لازم تخلوه يبرد مليح. انا عصير الليمون درته جامد باش يزيد يجيني بارد اكثر واكثر. هاوليك فرغته في القرعة تاعي وخليته يبرد، وجاوني هايلين. لازم تجربوهم في رمضان، بنان هايلين يمسحوا لكم على قلبكم بعد نهار كامل تاع الصيام. وبالنسبة لل blender تاعي كنت جبته من عند la marque S Challenge الغنية على التعريف. هاد الماركة يخدموا واحد l'électroménager بزاف هايل، ومن بينهم هاد ال blender. هاد ال blender بزاف هايل، راح يساعدكم في les jus ديالكم، يخدم لكم واحد les jus هايلين. يرفد ريتلا ونص، الوعاء تاعو يجي زجاجي قوي هايل. لازم يكون عندكم واحد كيما هذا في رمضان هذا باش تخدموا به des jus هايلين، وهكا تستغناو على les jus تاع برا. عندكم هذه من الفوق تزيدوا منها الماء كي خصكم في les jus. وهذه هي هاد ال blender، الا تلاقيتو به غير شروه.